تحية نضالية. مغزارم شي تقنيات شي نينات زارد. المهم راكم من يسمى بلا ما كون معاوض قال شي زي المخابرات شي يامية شي يامية. المهم شقاقش تلقاكم د اللايف كيكم تسيري واقع مداي احرق التصال غاكيش السيد ديريكت كيديا كيسقر اللايف ساعة مالين يتطفشي وقاعد يطف وروخا قشتقيق د الموقع عوانيتي البوجيبه تمني غتفهم تبارطاجي من داك تفاجم نهار اني غاموخيكم مني غير نجيني اني غاكم نسيور الحقيقه الشاهد محسن فكري مخي موث مخ توقع مخ زيرموي حتى مثل البوليس كوميساريه من يوقع التفاصيل ونش الشاهد الى قايديني حفاظ مخكم من غير الزوغه زينيق الحقيقه ان يوم ناصر الزفافي ان يا محمد ان مراتني الحقيقه روخا حاليا اش جمعان اش كان غير حبس ني غاس واخا يوم ناصر الزفافي صافي ذوني انتان ونيغشي وروخا ذكرى نعم زكامي موت الشاهد محسن فكري تمني غيا يسمى تبارطاجيم فيديويا لحقاش من غاكو ميني غيا يسمى واقعي زريق ستيطاوينينو من يوقعن محسن فكري زريق ستيطاوين من يوقعن كرشي وتمني قاعيني كي نفوس سنسن كي المنايا كي تما كي مسائل كاميون كامي اخوات المحكمه قاعدين كيتجرن كان المشاكل والفند شي زيلبام شي سقع المهم راكم مع الضغط التفاصيل كلشي من يوقعن وتمني غتاف مانين هذا فني وذان باش دياوض منايا تما يجنب بعد امغاء باش تسن الحقيقه ان محسن فكري مخ يموت ميدا سيوقعن وكيحضن بطون وديوسين بعد زكام يموت محسن فكري من يوقع التفاصيل سكورش تمني تفهم تمانيم اتفرج منايا بلطاجات فيديو يوانيتي السوارغ سورينو قسمغ كسيغ القسم الى السوارغ نيشان و ذكرى نعم زكام يموت محسن فكري تمني تعازي تم قرانتي العائله ينس الفاقد دوانيتي يموت مسكين في حمار بالعالمين و جاب بالوالدين ناس هذه جاب بي اثماس هذه جاب بجميع العائلات نيوذان زكامي يوقع الحراك كي جان المعتقلين كي الحباسات كي جان كي سبيطار العائلات نيوذان نوفان كما طفل مساكن الله يحسن عاون تاكذن قيخفنسن لحقاش شي وذان دورن شي حاجات كامين وزما ضيفون 10 يوذان 20 يوذان داك الشجاعه كور بالنسبه للمخزن كاريف قد زار ميني توقع عندنا قدينا ندير المخزن وزما غاتما نوضيج المسؤوليه تم قرانت بويدا خاك حاصل المخزن ديني وزما تسن ميني توقعن غاسن ديني غاسن المخطط المقدمينات غازات قطع تفوضش ديال الشارع قادين يرمو قدام دينينات وتمني غاية يسمى أداة فني يوذان فورتي بلطاجات فيديويا باش دمانين يوذان وروخج دقيقة تسريم الحقيقة راكم تعاود التفاصيل من يوقعن. المهم نش اتقسم غدا مزكارو اكسيغ القسم باش اديني الحقيقة المحسن فكري وتمني اتبارطاجي فيديو يوانيتي اتسيوضم من الرأي العام الريف خصوصا الريفيين وزول خاكم يا يسمع قد كسيغ القسم اقسم بالله العلي العظيم اقسم بالله العلي العظيم اقسم بالله العلي العظيم الا اقول الا الحق نش اذيني غير حقا يا يسمع ما راني غش نحاج وتجيبو التني ربي العالمين وذا يتسمح بالدنيا ولا ذا الاخره وحق
وحقر المصحف الكريم تذيني غير حق، اقسم بالله العلي العظيم وحقر المصحف الكريم القران دي جا رب العالمين اذيني غير حق ملا اني غبور حق وذا يتسمح ربي وذا يتسمح العائله المحسن فكري نشقى ذيني غير حق في سبيل الله من تزري غاثيني مني غاي يسمى ادمانيني وذان ابارطاجان فيديو يا وانيتي نشا مختوى جا كيجن الحاله لا يعقل نهاجت ثما في النغ ما هاورد زيت مدينة النغ يخنغ يعزن نويد ذيني 35 سنة كي الحياة النغ ذيني أقل والدين النغ أيثمث نغ جامع المعتقلين أيثمث نغ النوفان الشين دين تاثانيتي تعيز خلقولو بريفيين كلشي وخلقولو بالعالم يكمر الريف النغ غاسيجن التاريخ ضام قران غاس التاريخ ضم قران ديال العالم مي مثلا الدولة غتذكر ديال العالم حتى في التاريخ نهاري فينس مختار مقسم انايا كلشي فريمون راكم معاوضوك وتمني غادا دفنا دمانيني وذان باش تبارطاجين بيدويا تصنصم الحقيقة من يوقعن اديني غير الحقيقة ذيني وذان وش هذا نشي قال المحكمة إلا قناك محسن فكري أنا كان محسن فكري أنت الشاهد يموت مسكين الزران تستطاوين من يوقعن وقينا ذيني الحقيقة قال المحكمة ذيني رمخزن وني نبو الحقيقة شهادة الزور ذيني وذان إلا قناك محسن فكري الجلد توفي أقثى كي يساق محسن فكري وقيا ذي يشهد الحقيقة يشهد الزور ذي جناني وذان قنا قلنا كيس التجارة شهدن ذاك الزور ذوني يدي شك من خمو حسين فكري قمي دي الفغز زير موي يفقد زي ضواث الديوانة ذيني الجن الفاميليا الغازي ذميس قراسي الغازي ومي غاتجا غرابو يقراس عزيزي وني إريد التجارة ذيني سرمان السيزي بالي يقيم ذيني تبرقاك يفقد محسن فكري تا تشوف فيه فغنت يصوناياس وبوليسني إلا ذيني قد ساعدتني تواجد قوم كانني يصوناياس إناياس أقا محسن أي الصفر 207 يسرمان أي فق بالي وني مينيكا يسد يوفى محسن فكري في فصل 207 مجرد عادي مناني والظل مغبون محسن فكري الظل بوليسياني راه يتجان ذيني ذا الجمارك الديوانه مي راه تجان كي ساعدتني مرمي دي طفو السرم تيرين ذي الجمارك الديوانه نثني كتحمل المسؤوليه مرمي تطفغني كوميا يسرمان تشناسنا الريسيفوث وتجيبو ذا بوليس نهامي تنفذ البوليس نهامي تفطوات المويه ذر مويه ذاخر ولكن مرمي تفقد تسرعث زير مويه الجمارك واخا يكادو بوليس النقا معروف قيخدم كي تساعدتني مرمي يوقع سي محسن فكري قاسنا استدعانتي دا كوميساريا انا صراحه توحظ وني بوليسياني تفقد السيني كوميا بلا ما تسمي اثباب يسرماني كي تجاريين كي الصاغني كوميا الصاغن سي كوميا يسرمان سي كوميا بوخا بالا اتونينات الصفوغ السين يوميا الصفوغ السين يسرمان ماغا محسن فكري وحس مسكين اصطفن ماغا ديما بنامي كي جان ضعيف هج منث ديما بنامي كي جان ضعيف هج منث مسكين ما غاش التجاريين ذين قرمويي اقام ذين تتل الملايير نطرعاشين قساذين سرمان اي نوع يسرمان اقام ذين قرمويي ذين تتل الميزانيه رمويي كمر اك صحاب لو ديب ني يخدم اللو ديب بذاني ظنا تاع الخدمت كاين طونوبينات كاين ثين عاشي ميزنتي كمان اني خدمه ذين كوميدانسيا ميزنتي كمان كلشي زي الرشوه السين زير موي كلشي ظهر كلشي زريق استطاوين اذا محسن فكري يفق مسكين يتفدو بوليس الا نصغى راديو
قات ناسي موطان حاث نخاس خوفل واخا بوليسياني وني يجي لانساس محسن وني يقدين قرمو يتتا بالعلالي الرشوث العلالي محسن فكري اثي حما بالعالمين الى يوميا كل ما يفقس 207 تيشاس السيو الواقع يطفو دو كاميون بورحيان يساغ سباضا يسرمان فينو يتيشاس يطفو دو كاميون بحاين يطفو دي كوميان كلشي تيشناس نهرشاوي كلشي رمو يكمر دار الرشوث وذيني تجيش نحجز قل قانون امو خذاكم النيغ كلشي نخدم من ذيك الكوميدانسيا وساند يظن تربويه كين طونوبينات كين ثين عاشين واخا بوليسيا وانيتي الطلب ثين عاشين ديما يتيشاس انها نيوسيك شيشي افق اشكا مني الزنزيت الى نص الزاكس قطع الناس البوليس انا حال المسؤوليه نرمخزن دوخا كيثن ديت روخا بوليسيا قال فوت وغاسبور حقا ديال صفوات الجمارك هذه سبت ذيني هذه قطع هذه لانسا الجمارك دي مزكارو والسنايين مرمي راح للبوليس قطع الناس محسن فكري سبدنث محسن فكري طلب الناس البوليس طلب الناس الريسيفو واخا وغاشي الريسيفو يسرمان بالي نصنغ القانون نها مرمي يسبدن محسن فكري طلب الناس توريق والو ادبدن ستافيت هذاك سي محسن فكري هذاك سي تشوف فيه نساو انا كوميساريه بلغن الوكيل نائب وكيل الملك بلغن السلطات المعنيه السهوان 207 صدي باناج مي غتاوين السيده نعتقلن نسجن كي كوميساريه تحقيق ميسر مانا وثاني حاجه 207 غتسهوان رموي 207 ني اتاوين رموي اتاوين كوميدانسيا مي جا البيرون يتسمى ميزتو باستاني سرمان دين الطب البيطري دين كلشي ني خصوصا المندوب اللعباني كلشي ديني تيرين اضي راحو 207 ني دين افخزاني سرماني واش صالحين ماشي صالحين تسمى ما الطري ما تجيبو الطري وثاني حاجه يخصها مسؤوليني رمويه كينهاه تسمى يسرمان بالطري اثنين لا المخزن مين كان السواند محسن فكريس 207 كلشي السوانث دا كوميساريه غثوات المحكمه سبدانث بالعناس الطونوبين خصينا الفتح البوليسي فنثنا داخل بارح ندير السلطات المعنيه نلو دي بصحاب رموي صحاب كوميدانسيا المدير ني نثني ما قزار الربع ثني صحاب ماميطيني كي كان بارح الناس دوساند نعم سيدي وساند وجدنا كينا ثاك محسن فكري ولا يعقل السيد دوا ياك ثقام قاغاسي سرمان ممنوعين من مستخهم كي الشارع ما غا المخزنو يتعاقب شي ما غا الزوغ تزاغ البوليس دي طفن ونكير مويد البوليس نيتي دي السهوان المسؤولين الديفيزيونير الكوميسير لابيجي نقح المسؤولين اللي جنوا اللحظه نيكي كوميساريه ما غا تعاقب هذه الجنس الزاكسن ما غا قال الجريمه اثنين كينغين اثنين كي قال الجريمه اثنين وتجيبو ذا خدام بيزورنو ذي خدام البيزورنو راه مخزن المسؤولين كي جا كي كوميساريه اثنين كي قال الجريمه وكين والاجراءات قانونيه وساند نعم سيدي نش راه هو يتخاسم كوميساريه وفي ذني 4 ثيسان كلشي قاعدين مسؤولين صحاب رموي مسؤولين البوليس مسؤولين بدل ذينا ثواث وفي غدين يجو كاميون دا مزيان الكوميدانسيان الموي كاميون راسينا دا مزيان يازم الصدارع وتجيبوني نباسورا بيزورنو بالي وسيغ تساوى راه كيتسن ذيني نانيت البوليس يشقانا عز الدين شي البوليس قانا راح توقاد راحوا تجيبوا الشغرينك راح توقاد انا غاسق السيد حشومه صندوق ميزانيه راح توقاد وتجيبوا الشغرينك بالي هويغ الطفل اللي ما عديني الشارع نصابه ديالي سكن صابه ديال قيمه غديني اعلادي جن السيد يزدقدين كيباريو قاقتي تسرايا مرا قاغاكم شي حاجه زياده صغيره قايت تسرايا قتا كيدي
عذيغد نعم سيدي وسيغد اسبيطاني باريو سبيطاني قدرونا مزياني باريو قيم غذيني واد السيد نينا يا محمد منار ياسيني ادريك بوكاديو ني غاسق عاد روحي داوي غزيت ندين تقاديني السيد فناصي سلمان محسين كيفاش إنا واحد قاعد نشوريغد نوض دا ميجا اوتير ميجا ناس جالاكسي دار قهوان جالاكسي نوض ديني تواريق كاميونين بيزورنو يقعدد زينا وحياني نرموي لا كاميون مقران كاميون بيزورنو مقران يقعدد زينا وحيان نرموي نش كواغد نعم سيدي خطني غاسا وحقا زوسن داني سرمان كاميون مرمي يبد 207 ارا غنبو اوداي كاميون يا رغبو باش جات كوميساريه يعرض غير وسط وبريد الى ديني جن الطوموبيل داسيان لينا المغسقه المسؤول كينا غير موي مغسقه وني مندوب الى قديني غير موي تسمى يبد زين تدام كارو الطوموبيل 207 اكو كاميوني بلاصه ديال راماشاريال والطوموبيل نخزق ذاكس يفقد السي يوثفو كاميوني بلاصه يا راد ماشاري اللي جا شويه 9 مسغاسي بني سرمان يفقد بالطوموبيل كلمه تحنمو شي مصنفم مليح صنفم مليح من غاكم مين غايا يسمى هذه الحقيقه كلمه تحنمو الجنب بعض يوذان نش وقاغشي مديني الحق تسمى اني نلحق وني يخس وني كيكا هنيكا فهم ماي كلمة تحنمو وتينان إنك المندوب وتجينا تحنمو لا السيو الواقع برمي دير فخص الطوموبيل إنا ياسني خدامني بيزورنو يسرمان عاد قنقي الطوموبيل شي قايدين هذا قايدين كمكاني يسرمان عادو ضمن دانزي 207 او كاميون يلا يوساد يبد يلا يوساد والطوموبيل نفغ جايه زعما كان او كاميون باش كاميون يقربت شويه ونفغد ني غاس حشومه عليك غترميو الحوت هادي بعدا ديوهم الخيريه ولا ديوهم زعما هو يمثل خيريه ني غشي حاجه اني سير تدخل سوق راسك راك بايله قالوا لك سير تدخل سوق راسك البوليس ني غاسلمو ني غاسامي ني غاس نتوما منافقين هكا كديروا في العباد الله صحاب الرشوه في المويه اللي كيدوزوا الكاميونات بالطولات الحوت بالطولات كاع ما كتشدوهمش البوبري اللي كيسترزق لقمه عيشيه الزود يشطري فوق غروم 8 عمث ما غطريح نشي دينا بزنازنا رمحاينين يقيش الميزانيه الرموي اني يتقن يتسمى تصوب اصلا كسر من مخسن تقن دين من خسن ما غاس طريح نشي تاكذن ما غير محايني غاس السلطه العاليه ما التليفون هذا الزرن خدمو دير هذا الزرن كلشي غاس يناث واخا من سنينا بوداسيانين نوديب الموي الناس كريمات تحنمو هذه الصراحه يبد يخدم بيزورنو بعدا يجو قضاض ان ياس شوف الناس سمع نقول لك انت يجيو دابا البوليس راه البوليس غيجيو دابا باش يديروا لكم السلسله من هنا ومن هنا باش ترميو الحوت زعما هذ بلعن خد الدراري اي ثبابي سرمان باش المخزن السا صحاب بيزورو نضاني سرمان كو كاميون فالي ميدا سيني ونيروخا كريمه تحنمو بزاف راح نلقى الغلط تحنمو محسن فكري راه يجي شي كو كاميون عاد مرمي سينا تحنمو وني يجي شي محسن كو كاميون يوري حتى وكاميون كريمه تحنمو السمي تاعنا مالا وصلت ماكم تيديني كريمه تحنمو الناس يوني بيزورو الناس فوقاش يجيو البوليس يحاميوكم هداسن البوليس هداسن كوم كنفاري لسه باش تنضم سلمان الناس هذاك الحوت كامل تحنمو في الكاميون ما تخليه حتى حبه هذاك الحوت كامل تحنمو ما تخليه حتى حبه هالكريمات تحنمو من تاعنا باش دانيني وذا الزياده غاميه ذا لا انا ذي قرحق اجاس الواقع قاعد نمث انا ويش الشباب طبعا يضوضان الحقيقه تعاود ختيت زعما لا كريمه تحنمو الناس تحنمو هذاك الحوت كامل في الكاميون ديال الزبل الناس تيو خدام بيزورنو يوكا غا الشغرينس نقيم ذيني يقيم دين محسن الله يرحمه
يسلك هذه ثغويس عادو ديوسي حد قطون انفتح الطونوبين اقان قميت اقان البوليس كي كوميساريه 207 بلع محسن يسرماني شاكيثن اكيم دوكارين صحاب موي بوبريثن موي صا بروبي تشان مساكن نيو غنغدي ني المعامل ني الخدمه ثنينات مي غنخدم غنغيج المسترزق نصازق الزاكس الريفي كمر درموي الزونه خلق اثكسنا ثمحان واخا نعم سيدي يوسد قيمة ذيني محسن فكري سلكات غيوث تيتازر ذيني مسؤولين صحابيكم يا كلشي وغان يقيم ذيني نعم سيدي غا البوليس كي كوميسارية من طراجان أورذين زي الوكيل أداوين السيميث البوليس ني غادي ياسن هذاك نباري راسات ساقو كاميون باش نضاني سلمان صحا وكاميون باسورة واخا مرمي رحنا نضان كاميون ايناث قبل ما نضاني سرمان عادو دو سينير مغزني والو واخ اكون من الصراحه تمتينا اللحظات ايثما اقسم بالله العظيم اقسم بالله العظيم قازريق ستي طاوينين ويثما قاك لحظات تما ربي العالمين مرميه زوج حاجه اتوقع كن فيكون كن فيكون وذي بوش الجلا هذه سبت شي حاجه وذيني تجي شي الجلا هذه سبت شي حاجه كلشي نار ربي العالمين نعم كن فيكون كن فيكون هو غاس مين غايني بنادم نعمي دو شوي نعمي محسن فكري مسكين المهم الكاميون محسن فكري يبدي سمكاغويت مسكين خسر مانينس يقايا يثما قراسني اش بران دانا يسر مانينو قو كاميون كيس نمثغ والله حتى كيس نمثغ اميا غايا يثما اميا قراك يثما اش بران دانا يسر مانينو قو كاميون والله حتى كيس نمثغ والله حتى كيس نمثغ غايا يثما يقيقا غامية قراص محسن الله ينعس الشيطان الله يرحم الوالدين اميا يتسعدني محسن وتجيبو ذوني محسن ويتصني في حد تسمى يتسحتني ربي العالمين ينزل دخل حاجه تنبيا تسمى كفاه بس المكفاه مرمي قبل ما تخدم ماكينه قبل ما داس البوليس اخدم بيزورنو الى دين ثنين سن يجيب الساني تخوص دي سميت جو مانغو جا فتحني الماكينه كاميوني اللي يبدا الخدمه ثروخني 19 يبدا الخدمه من دي عماكو كاميون كي بيزورنو غاسم كاني غيني كاتان ميكاثني سيدي علي تيزياثي ميكاثني راسي تيرين تما طفنتي زياثينا ميا شي ميكاثاميا باسوره تي مزيانين هي لا تنيت باسوري غاس نتا مزكاروت عادو تسيت فنشوت بريسان شي تسيت هذا اخر مرمي من غاكو ميني غروف مرمي كي راح محسن فكري ناث اخدم بيزورنو خطواتني الشارع راح او كاميون او تشوف فيه الناس تشوف فيه استخدم ماكينه انسيف باسوره اني اذن صدارع تنستهدف باش مي غادا زعما البوليس نضاي سرمان انا فني غنضاي سرمان فمن ما يثمى الحقيقه راك تخيرين وتعاود اخت اخدم بيزورنو مي راح الناس تشوف فيه الناس تستخدم بريسيون غادي تستخدم بريسيون عادي غتخدم نفتحني الماكينه باش تبريسا باسوره دي هذه نين حوايج ذي بريسيون يتسد يقود نزيد بريسيون ماكينه ومن بعد يتحاذى غا بوطون عادي كيتقلع باني ماكينه تستهدف يتنافع باسوره شي حاجه تجبدي تستهدف تداخر لاحظوا داك ذي عاود لحظه فينا واقعيا مخثوقه محسن فكري مسكين يقيم ديال الغزاق ذاك غزاق وتشوف يا قيا طفو بريد قازا محسن الله يرحم والدين غزاق قايت ما كيقدين بدوكاري قرنثني غاسني سر مانا ميا راكم المهم وني بيزورو مرمي كيستخدموني بريسيون عادو كي حدا شي نفتح انضم محسن فكري كو كاميون
اذاخر خباسوراني يطص الزر اميا كان ديال النغني ثلاثه يتسن قعدنا الجيتين اغيرين جيت النغني ماشي ما يتجا نفتح اقيو عن محسن اقثى ما يتجا نفتح غادي نجي نحديد 100 غادي نجي نحديد 100 ذاني تنفتح فسورا قتامي داخل محسن فكري تسخي كاطاني تما جوبو الزبر كاطان ميكات واحد تسخاسنت اك محسن فكري ذقر مسكين يصح شي حاجه ايوا خميكاتني ودي تضهاشي رحلي ذني غاميا ودي تضهاشي بنادم يراقص داخل ذانيتي اقيو عينسو ودي تضها مسكين ودي تضها قاع ثلاثه الدراري رحنا تغمصنا غيرين وكاميون بالدنذين مغاسقان اناث الجنغلي يقعد الطف ما يتجا محسن فكري ما يتجوز تجي في المحسن فكري بتذيني سن كان ثغويث العاده اما قازرين فيديوني بعدا فيديوني وذاني راه يبدا الساق فرج فيديوني سن كان ثغويث مرمي ديه هو تسراني ماكيناني ذي غج هو دوني لا قوضاض اخدام بيزورنو وني قلت هذا الماكينه اسمي سوت السينغشي ولكن اخدم بيزونو ذا قوضاض وني قلت صح وني كشين لوردين انت غير خدام ماكينه ذا قوضاض شي حاجه يضعف شي حاجه قطاب واش توالت لي قطاب واش ما ذا قوضاض يضعف شي حاجه قيزت واقيلا النواحي خبري صابر يا واقيلا ملي قيزت واقيلا وني مرمي ديوسا ذيني الحديث الناميه انت ذا قوضاض ويتوريشي الا ذين بنادم ذاخر بنادم اقتا ذاخر وتيزري شي ديال الحديث غاميه انت ذا قوضاض دراري اني مرمي تسراني ماكينه ذكا غج نضون مرمي ديوساوني بيزورنو إيكا غاميه يوفى الدراري وذين حد ام كان يخوا نشنينو صغير نخشى هذه يستخدم المفتاح وانا صغير شي هذه يستخدم المفتاح هذه حدا المفتاح توارا محسن فكري تصديني انتو تيزري شي صغير انا غادي بدوه هذه خزاوه شي كاع غاميه الدراري قاعدون انت هذا غابوطوني ثما هذا بوطوني هذا غابوطوني اقسم بالله يا يسمحنو بلغاكم هنا نامي تسرحاش تزاب بالعالمين نامي تسرحاش تزاب بالعالمين اق مخ مذقذ والله ما تسبدد والله ما تسبدد هذا غابوطوني قاعد خزاقي ماكينه 100 نافعه 100 محسن فكري ناقص ظهر عليا هو مسكين اكبس وراني مسكيني راح تقعد اني طنطو مربيت بريسا ماكينه اسيج نتشابس وداي تحرت ثمش امش غير تحرتوف رحتي ذي تحرتوف محسن مسكيني هو اكبس اكميكاثني ذقر مالاني اقسم بالله يا ثمان الشين بدل خزا داكس ربي العالمين اقسم بالله يا الخزا داكس اقسم بالله ما تقارب ذا مكاني ما يجا محسن فكري قزرين تلاحظون فيديوني راه ذي حت مخيا يا ور باذن الله والله ما تقارب ذا مكاني ما كيمون محسن فكري والله ما توض الديني واخا ذا طحتي تجبد والله ما تقارب الديني باذن الله مناني اقسم بالله راه باذن الله مناني والله ما تقارب ذا كاميوني ما يتجا محسن فكري مرمي حاط ماكينه مرمي مسكين راه حد يقعد يقعد فوسين سيجو فوسي قاعد تصدارع عمية باش هادي يقعد حاط خاص تسميه هو بزاف يتحرو الطوف دينا كرا حديد ني صافي حاط خاص باكينه تفيت السانيتي فوسين سبوري قاعد داميات صافي وني بيزورنو مرمي تسرات غويت قاعد داميا راح زعما امشغل زعما ديالو ماكينه تقعد شي ماكينه تعقيب شي اتبريسا غتهدف تجمع بسوره تستهدف وزما تعقبات كامل صافي مي غاكم يعني ربي العالمين يكسي الامانه ينس مي غاكم يعني تسمى لحظه اني مريبي تواريخ الزاغ داك مسكين وزما غاس نقارب دير شي نحشت بالعد خانه ينزل دمالك الموت يتساعدني يكسي الامانه وزمات اتزاد تسمى تقارب ذا غاسني غشي نحاش قازرين فيديوني بعدا زرين رمي وزما ذي قارب غاس بنادم
ومن بعد نقارب غاسنت كذاك ساميه مسكين راه فغيت بوحبر ينطاد سي طاوين مسكين يدق يا الزو تفغيت بوحبر طاوين صفرنتي تفغيت بوحبر والنيح هذا ما كاين عاود يا نوياس الشغل يا الزو زعما السيري ما كاينه حتى يا نوياس كي بريسيون عاود يا نوياس كي بريسيون صافي ديني تما إيكاداميات ولا بنادم صافي والو إعانة الزراوني بيزورنو يزر إكا خميت جا القهوة الجزيرة دين الزنق ثني شارع عبد الكريم الخطابي ونيكيز ديال سقنا كوميساريا فاسي كوميساريا دين الشارع ني الشارع رشيد بوكاديوث يقعد السين يقعد السين يوني يقعد السين إعانة الزرا إعانة الزرا يقعد ديريكتا ميت جا صار شو ديت البلدية ورا إعانة الزرا والنغنية خدام النغنية بيزونو يا ورا كوميسارية تشوف في قيم كومكانينس تسمى إضاد إزرا منانيذ الشيا ورا قيم كينا كاميونينس مداي تسمى من غاكومين أقش من يقعن الممثل محسن فكري واقعية مداي نش سوارغ واقعي أقسمغ من يقخيرينو الحقيقة تنتث كيف تماكينه تماكينه مسكين صافي يموت ذين يفقس بواحد بردين وتجي حتى سبيطاني يفقس بواحد بردين بس شحال كان مسكين بريسا ديني خماكينه خطازكوز نتساعد امش غير غنغبو الامن ديال المغرب وغنغبو الامن ديال المغرب خصوصا الحسيمه وغنغبو الامن وغنغبو الوقايه البدنيه والوقايه المدنيه ذو سيد خاص نمشي ننتقل الماتريال وبلا ما قتي تما عادي قشت تقول كاميرا تزار الديكور مية وذا انت اسلك العاده وينك ديج الماكينه تقساس راح يطرنكا ديريكت وغاسنيا بوطوني راه على القساسه جي في جنزي بومبيروس باش تقص انت تخلع مدينه الوقايه مدينه الامن مدينه الدوله خنق تحكامت الشانغ حقنا الدوله حتى الدوله غنيكش حقنا واخا الامن وغنغي تجي واخا الوقايه المدنيه غنغي تجي السبيطار غنغي تجي المعيشه صغيره نتخانق الخوضه طوضان تسحرق نغور امان زطوس حرقنا نغور وذيني تجي المعمل كي الحسيمه وخاص تقمن عيش تاكيت نديت تعيش باذن الله واخا راه الزونه ناس فسدن ثم تنغ الزونه خنغ الزرن وخنغتي الزرن شي اكيد نغا ربي العالمين اكيد نغا يسمات نغي جان كوروبا غاس العائله كاريف تعاوننا يثمثان العائله تنسان اكيد نغ رموي مي جارو خرموي الحسيمه نصازق الزاكس واخا تجي شي سرمان نوخا ربي ان شاء الله ديال زبداوات الخير اي المهم قيم دي محسن فكري وين ماكينه نير على يقسي بومبيروس ثم ماكينه ثارانكا سو موتور نطو ثارانكا ديريكت مرميسي الصيغاميه يتكاوني كابلي ديزر شي على نقصنا بومبيروس عاود على نقصنا ايريس ماكيناني صافي وفان ميزغا قسن قيمه ديال نيت مخاواض اختازو زقنت ساعه يا عباد الله اختازو زقنت ساعات بنادم ما مسكين معذب اف عن كاميون ازمنا الزقن ماشي تفارغ بس ورا السينيت كجانا مسكين اقف معذب قاي تضارع اخونا زعاو السعوان تدعاو زقنو كاميون مست مرميت كما الزرا ثغرن بس ورا السريني جو زقنت اضارع ازقني ياسق ذاك سميت جا ماكينه محسن فكري صافي ويتسمى من غاكم من جنحاله لا يعقل تسمى انكم يعني قد العالم يكمر يزرى الديكورني تما من غاكم يعني صافي زي السيني سوان في تعاود تارمي ديو سايجن السيد يتيريكي فرنسا ايويدنين كاطوس ركريكاس الطوموبيلات انين 240 ميرسيدي زاغاسي قشون يجا يجن ذا بدا السارين سركريك مرمي تعقب سركريك بريسيوني تعقب الزياثيني بريسيون صافي يعقب مالاني السيرين شي حاجه خصين السيد كيش نتخن شي تنميكا
وين تسبيطا دي السنة مين كين وين د القوة المخزن هذا الزرن اثاقن الجوق ثني باش تكنشي زعما شي حاجة كاغد نشيكوكم دي السوارن سلكاغ ديال العداو سلكاغ ديال العداو سبوه لخثن كانت 4 ديال 8 نقطيرين كرموي قسني خفنسن غير نحق نسنان 2 سيوران ديني سلكان ثغويات كان دايت 8 غير 4 ديال عاده قانا غير روستيد نقص كان ديال ثغويات البوليس دور الناس كامل طاكاغ ثني غاسن يكني وثقامو ذكي والو مش كوميون تاع الزرم خانق الجمان غنزاو من يوقعنا 100 البوليس عقبنا كامل عقبنا كامل رحنا ثواث الكوميساريه بالدن ديال النوفان امشي الشغل ودير واش خايل بنادم قتكو كاميون تفيت ماكينه اني ما يساد يجنين بوليسيات يجي قناه عز الدين يجوا بوليس نغني قداو جداوي بوليسيا وسانت غزان داك سامي عقب ناورن اني ما ديشو بوليس قد ساعدتني مرمي كيموت محسن فكري قتكو كاميون اني ما ديشو بوليس مرمي ريتمتى والله ما يساد شو بوليس حتى رمي دوسا الوقايه المدنيه ينات عادي دوسا ايش قناه عز الدين الشاهد الزور يشهد الزور يزرا كلشي يشهد الزور هذاك عز الدين انسبيكتور ديال الحسيمه راك شاهد الزور اليوم القيامه تخلص عليه اليوم القيامه تخلص وهذوك البوليس ديال المرصه شاهد الزور اليوم القيامه تخلص عليه كاع اللي يشهدوا الزور اليوم القيامه يتخلصوا عليه هذاك الشيفور ديال محسن فكري شهرتي الزول اليوم القيامه تحاسب عليه وهذوك اللي كانوا معاه مشروكين معاه الحوت داروا فيديوهات هضروا فيهم وفي الاخر مشاو للمحكمه بدلوا الاقوال اليوم القيامه تحاسبوا عليه راه هذاك الروح عزيز عند الله باش تشهدوا فيه الزور لا السيناء إثما كاغ ديال العداو سخويغا رويضه وكاميون باش وكسين كاميون سخويغا صار رويضه نقيم ديني كي ندورا ديني نسلكات غويت ديني إذا تيجو مثلا يكوش صدابي جن الحنجورة يجو مثلا يكوش صابي الحنجورة اسكيثي دا ربي العالمين التبرات باش الريف اذيكا اذي بد خيضاني نس ومثلا غوانيتي قناص ناصر الزبزافي ما أدرك ناصر الزبزافي يبد داكو كاميون امشي لنا ثمية بس كيف يضرب العالم نمشي نحاج اكو كاميون اما تجاوز تجيفو كاميون يبدد ذيني هو دوماس المحسن فكري زي سبيطا يقعد خو كاميون تفغاصيضان يقرا كيثما وما يموت يسكا ذيني يكشا غوارني سي بارد خورينس السيور غناش يكاد يجو مثلا غزي بني بوعياش يكاج الكريمه يفد ناصر الزبزافي يكشا الكريمه نغاس يوم ناصر الزبزافي نغاس زيد شكي غيتفن منايا شكي غيسوق منايا السيور منايا اقشدين دافع نش ميدكيغ زيد الدوران كاد الدورة الكوميسارية ظهان دي عياشيين سمي قاني عياشيين اش كامن الياس العماري إلا خمر ميري يموت محسن فكري إذا ديج المنادم ذيني تظهر سمعينا الرئيس الخائن أشفى الميزانية الحسيمة الشتقة سمعينا الرئيس زي السني إظهاد البشريوي حاليا ذا شكام الدولة زي السني إظهاد بعسران بوقموش زي السني تظهر ثني كيخدم الكيلو ديب كيرموي وتماس البحر ثني البحر سرعثو وبرابر البحر سرعثو برابر بلا ما خاص نستورق ظهرت بالتنذيني ظهرت شي الاساتذه الله يعمرها سلعه الزاغ الاساتذه ياينا يودانينا غاصن التعليم نسن صغوران تخراسن عاد تدفن كي الحسب نبام كسين ثين عاشين تا كانت ترمخي يودان ودفن دنعما سيدي بدن ذيني تقناس العراقيل يناصر الزفزافي باش يساورشي تقطع عند ناصر الزفزافي السوارثني تقطع عند نش الشخص سواككم دي السوارق وغيوذان ذي الشهود اقسم بالله الا بدخاسن ذا اما الجيخ ناد نهزن
سهاجاقثن اقسم بالله العلي العظيم راه غنريقثنا ثواث كوليخيون مخيص هاجاقث السيني كلشي وزر خاسن كبرند وساند دينات نعمة سيدي وساند دينات مغسقان ديفيزيونير ذا الوالي حتى من الوحده ونص زعما من ساعتي توقع الجريمه زعما ساعتي دوس الوكيل العام ديفيزيونير الوالي من ساعتي دوسينا الوحده ونص ما كان نيويورك ما كان باري ما راقش باري 10 دقيقه في الوالي كوميسير دينا تتفقنا كيدي الباري مغا الحسيمه درق جانروقي مريجا ديفيزيونيرا مريجا الواليه مريجا الوكيل العام مريجا قد ساعه النمر مريت متابنا ما داسنا ذك المشاكل زامين يوقعن حتى رميد الوحده ونص حتى ميسني قناص مرات شخروث تعانن غينات اداسنا تحضان تنيوفان السوق يحمى عادي دوسين عادي دوذفن عادي ايغانينات فمن ماي منايا زي السني تركان درعا عياشين الزنا ضاز المناني نشبع دقا سنخثن صحاب البامي يشكا من تراكتور سنخثني الجيج وتمني غيت ساعة ثانيتي يشكا من تراكتور وذا غيت فاروج نشي حسان تمني ثانيتي صحاب البامي يشكا من تراكتور اخو ميشوم كشي ما ريحث فريما ذا غيت خزام تمني سورين وذا يتخزم قاعد تفرج بالحقيقه من يوقع ما حقاش كني وقيل ساعه نيرات تجيم ديش كامل الى تجيم ديش كامل وخصها تفرج من الحقيقه تمني صحاب البام تراكتور او طاح ما توقع ما طاح ما توقع كش ما نغ تسع تبعث القزم الريفه طنجه كومي كيمو كان ذيني ناي صافي يثما ذيني النعمة سيدي يزد خبرين صباض يجب والشلاغ ميجو قوضة دقي يخدم كل البلدية مدينة مهم يجو شكام مهم على الله وني إراق حازق روخ يصبحت قاع قسيريات قاع القهاوي قاع تنعاشين مهم قسين غشي سمينس أنا ما تكا قزين دا قزين واحد حتى ديمث يا بود خين شي حتى ديمث صافي وفي نعمة سيدي الزوديات في الوحدة نص الزوديات في الوالي الديفيزيونير دينات كا كيدسن السيور غاكيدسني غاسبي مي زدت في القناه الجماس ابريد زعما الدوران غاز الجوقثي وذا قانا الجماس ابريد باش هذا ثنا روست السيورن مي خا السيورن مي خاف السيورن مي خف كش ما نغ البينات كش ما نغ التحقيق ولكني وعادة شيم وذا سحق مثنايا 4:30 الصباح قربانك الشعبي فارغ نغسل ليسانوس ذين بنادم يتشجت خاص نزيد داث يشهد يوقاد يشهد الصراحة فارغ نغسل ليسانس يا 4 الصباح سحق نطون بارح ندير لابيلونس ناس نلقى ذكر عفيف ومع ذلك صحاب لابيلونس راح الشين دم كاني وفانيش بنادم خو عشتي كيموثن تفيث ماكينة الطو ايا 4:30 الصباح راح نوفان ذين 4 يوذان نغني واحد هيريفيين النغ ماذا يقنق شورما وذا يقنق شي سحقنا بعيوذان ماذا يقنق شورما وذا يقنق شي ميشكم يوغ انت اقذم زاب بالعالمين اذا نخي قرقن وانت قبشي زيبو ثنين نظام وثنين نظام وغانغبي غزك سنيك امن الشلينا من التاب واخا يكون ذا الملك واخا يكون اللي غيكون شتا من صاب بالعالمين تم نقص وني ذا يخرقن وني يخرقن يما وني يخرقن بابا وني ذا يخرقن نشد وني يخرقن الامه يا الحياه الكون يمكن تجا وانت من غشيش محمد السادس وانت من غشيش الشفان وانت من غس حدنش وانت من غس حاد وانت من غس حاد تم نقص ربي ذا يخرقن كون فيكون وني ذا الصازقن وني ذا كشي في طاوينه وني ذا كشي نغمبوب وني ذا كشي الحياه نذكمر وني ميزيغا منو باش هذا من غس محمد السادس يتغي ما يرقصا وتيويقي الشعب مسكين الشعب يتكرفس مكرفس هذا من غسوانيتي امير المؤمنين كيفاش امير المؤمنين ميزيد جا الامير المؤمنين كش ما يتشين الدليل هاد السنوانيتي الامير المؤمنين ميزي كش ما يديش الدليل هاد السنه غير الامير المؤمنين ميزي الامير المؤمنين ياك الفيزا زيريقا الحقيقه قلت مزيد هذاك الحديث راح كشي كانت خزيات
روخي فغد اقثا كيدسن ايثماثن غاقش ناصر الزفزافيره تهدادت قناص تزيات ما تزيات تهدادت كير حبسي رزلات قلت زيات ما تزيات تهدادنا ايثماثن نقص الزياثين اللهم هذا منكر هو الامير المؤمنين. المهم انفغ زي السرعه نينات السرعه المواسقان السرعه هي غيار نيني ديوسين خي غيار السرعه نيني ديوسين خي غيار قوسان السرعه من فرنسا ذو ميريكان السرعه من فرنسا ذو ميريكان ذو ذاين وين تد المغرب صافي السرعه قاعدين اخنا غيتحكى من السرعه زي السيني يوفد الوالي يوفد ديفيزيونير يوفد ديناث السوارن هنا وارن سنقازرين الله يفاضني السوارن القوانين الضمانات كشاس الناصر بزاف في الضمانات موغيت نايت مثل غير كي حق الكيربانك كشاس الضمانات بزاف د الحوايج زي السيني وفيغيوس دغاي والنوميقان عصام اكسينث إيكا الجريمة ثانية قبيز الدولاية تحفات نامي بنامي تري غاشي السلطة شي المسؤول يتتفنخ شي حاجات وتعاقب شي ميزي الدولاية عما ستاري سمانايا هاكشي الصوفغ الوزارة يتفيثن الوزارة يا كاين الوزارة يتفيثن كاين ثاك هذا وكان ميزانيات ما يجي العقوبة ما يجي العقوبه غير يسمى ما غادي يتعاقب شي ما غادي يتعاقب شي يعني كاين الجريمه خصنا تعاقبن ما غادي تعاقبن شي ما السبب اذا السبب الاول هي الملك اقثا كيتسن كيما انايا شاكن ماميطا تتركي ماميطا الشعب بوبري دجات امي الشعب دجات امي ويقاشي ويستفيد كي والو ني الصحه ني التعليم ني اي الحاج الشعب الجبس ذا غيور الشعب يتغيما ذا غيور الشعب غاسيش نحاش الموهبه كي الحياه تيوفق هي ذا حارق هذه حارقه اوروبا ناقش من غنغ عقل افكارنا وغنغشي يد الكاكور شيدنا السور الحق لنا غادي كالمغرب يكمر المغرب مخي جاي يكمر هذه السور الحق ينس وغنغشي منايا شنين شين غنغ الافكار زيرو راشد غرابط الحارق يطاودو نبذو نعدري خفنا نتقسي في خنا غنزم هذه شي تحاموشين تيريد كروبا غنمريكان حا اوروبا مهم تسمى مي راكم مين غايا يسمى نكمل خ محسن فكري وساد غاي عصام اسمعينا الرئيس وصنف اسمعينا الرئيس صنف مليح عصام سمعينا الرئيس قاكيدي وذا درش هذا كامل تبع النادي بدوكارينو الزغانايا ما جاكولي خيوط فنايت سس الزغاناي ميدا الناس معينا الرئيس ان يزوكي كنسيور وصاحبي قاسم كذا نغدا فتونا انا غاسمي خصك فتونا قبلها من غيظ ان هي هذيك المقاروخه كلشي هذه تحاسب هوني كيش هذه تعاقب ان شوف راحت الزغاناي اكيد يجوا دوكرينو قال دوكرينو قال